السلام عليكم حبايبنا اللزم، كيف اخباركم؟ ان شاء الله نشرح مع بعض المحاضرة التانية دكتور عمر، وان شاء الله تبقى المحاضرة بسيطة وسهلة. المحاضرة بتتكلم عن جزئين: الجزء الاول القف، والجزء التاني كومن كول. اول جزء وهو القف هنتكلم عليه. ايه هي القف؟ بتتقسم لايه؟ اسبابها، علاجها. اول حاجة ايه هي القف؟ القف دي بتبقى ريفلكس ميكانيزم. لما جسم غريب يخش الرئة مثلا، الرئة دي بيحصل لها تهيج فبتطرد الجسم الغريب ده. فعشان كده أول حاجة بيقولك إن القف دي الفانكشن بتاعتها، المين فانكشن إيه؟ اللي هو airway clearance، يعني بتنظف الرئة. طب تاني حاجة، إحنا بنقسم القف على حسب إيه؟ على حسب حاجتين. ممكن أول حاجة تبقى على حسب بلغم ولا ناشفة، اللي هي productive اللي هي أو شيستي دي اللي هي بلغم، او نون برودكتيف اللي هي الكحة الناشفة اللي هي الدراي. او بقى ممكن نقسمها على حسب الديوريشن، الوقت. لو هي قعدت اقل من 3 اسابيع فهنا هنقول ان هي اكيوت، انما لو اكتر من 8 اسابيع هنقول ان هي كرونيك. طب افرق بقى ما بين التلات اسابيع والتمن اسابيع. التلات اسابيع والتمن اسابيع هنا هنسميها الجراي اريا، او اللي هي سب كورونيك، يعني اللي هي ما بين 8 اسابيع. وهنا اللي هي من اول، اللي هي بعد الكورونيك، اول لما تعدي 3 اسابيع هنعمل هنا ريفير لدكتور. تمام كده. في بقى هنا شوية نسب كده. بيقولك ان الاكيوت كاف بتبقى 20% من الناس اللي بيحصل لهم الحوار ده، الكحة. والأطفال بتوع المدارس اللي هي سكول تشيلدرن، دول أكتر ناس بيتعرضوا للكحة في السنة، بيحصل لهم 7 ل10 مرات كحة. تمام. إنما الناس الأدلت بيحصل لها من 2 ل5 مرات في السنة. وبيقولك إن معظم الناس بيبقى عندها الكحة دي سببها فيرال انفكشن. وبتحصل أكتر فين؟ الانسيدنس يعني أكتر وقت حدوثها اللي هي الوينتر. تمام. طبعا معروف ان الكحة بتحصل بعد دور البرد، ودور البرد بيبقى معظمه ايه؟ فيرال انفكشن. تالت حاجة بقى هنتكلم عن اسباب الانسيدنس، اسباب الكف. هنقسمها لاربع حاجات: موست لايكلي اللي هي اكتر حاجة بتحصل، لايكلي اقل شوية، unlikely اقل من اللايكلي، الفيري unlikely دي اللي هي زي نادرا كده. فاول حاجة احنا قلنا ايه؟ الموست لايكلي اللي هي فيرال انفكشن. وطبعا لازم نعرف كل، يعني مثلا الفيرال انفكشن موست لايكلي، اللايكلي اللي هو الابر ايروي كاف سندروم، وهكذا، بحيث ممكن يجيب لك ام سي كيو او حاجة. يعني مثلا الفيري unlikely هتقول مثلا اللي هي تبع الهارت فيلير وكده. فأول حاجة هندرس الموست لايكلي اللي هي الأكيوت فيرال كاف. بيقولك إن هي من الأعراض بتاعتها إن هي بتحصل فجأة sudden، وممكن يحصل فيفر. وبيقولك إن هي بتبقى مشهورة أكتر في حالات الكولد سيمبتوم اللي هو البرد. وبتبقى بتقعد ما بين 7 ل10 أيام وبتتعالج لوحدها. بس لو هي كترت عن 14 يوم هنا ممكن يحصل بكتيريال سكندري انفكشن، اللي هو ايه؟ بيبقى احنا عارفين ان الفيرال دي المناعة بتقل، فلما المناعة بتقل وطولت فممكن يحصل ايه؟ عدوى بكتيريا ثانية اللي هي البكتيريال سكندري انفكشن. فهنا لو حصل الحوار ده كله هنحلل السبيوتم ونشوف بقى هندي مضاد حيوي ايه. بس طبعا ده مش بيحصل، فبتدي مضاد حيوي من غير مزرعة وكده. فهنا اللي انت تعرفه ان اكتر حاجة بتحصل بسبب الاكيوت فيرال كاف. تاني حاجة هندرس الحاجات اللي هي likely causes. تمام. اول حاجة عندنا اللي هي الابر ايرواي كاف سيندروم. ايه اللي بيحصل؟ بيقولك ان الساينس او النيزل discharge. يعني ايه؟ بص، النزل هنا اللي هو المناخير يعني وكده بيبقى فيها ميوكس، بلغم يعني. فهو بدل ما يخرجوا من أنفه بيبلعوا. فلما بيبلعوا بيحصل ايه؟ اهو فلو behind the nose and throat. يعني ايه؟ بيبقى في النوز، اللي هو الميوكس بيبقى في النوز، او اللي هي الحاجات اللي discharge، اللي هي الحاجات يعني اللي بتبقى في الأنف يعني، بتروح للثروت اللي هو الزور، بيبلعوا يعني. فايه اللي بيحصل؟ بيحصل بقى القف وكده.
عشان كده انت ممكن تسأل البيشنت هل انت مثلا بتبلع الميوكس سوالنج ميوكس عشان ايه نشوف الدنيا. فمن اسباب اللي هي الابر ايرواي كاف سندروم عندنا حاجتين، ممكن تكون حساسية، تمام، الرجي، وده اللي هو الاختصار الابر ايرواي كاف سندروم، خد بالك اليو اي سي اس ده، او حصل الانف نفسها حصل لها فازو موتر، يعني حصل فازو دايلاتيشن فوسعت، فده بيحصل كف وكده. فخد بالك لما نيجي نعالج الحوار ده احنا قلنا سببها حساسية، فهندي انتي هيستامين. حصل لها فازو موتر اللي هو فازو دايلاتيشن، هندي حاجات مضادة للاحتقان تعمل فازو كونستريكشن اللي هي دي كونجستنت، تمام كده، اللي هو زي الزايلوميت اوتروفين، الحاجات دي كله سودو افيدرين. فهو ده كده اسبابها. وخد بالك ان الفازو موتر دي بتحصل بالذات بعد حصل مثلا انفكشن في الابر ايرواي. تاني حاجة بقى في اللايكلي اللي هي acute bronchitis، اللي هو ايه التهابات في الرئة بس acute، يعني مدتها بسيطة. ايه هي السيمبتوم بتاعتها؟ ديسبينيا، صعوبة في التنفس، ويزنج ده يعني بيعمل صوت وهو بيتنفس، اللي هو عارف انت كده، مع واحد مش قادر اللي هو بينهج فبيحصل صوت كده. ده بتحصل امتى؟ في الاوتم اللي هو الخريف، والوينتر اللي هو الشتاء. بيقولك ان هي بتقعد من 7 ل10 ايام وبتتعالج لوحدها، بس ممكن تكتر عن تقعد 3 أسابيع. وهنا هو بيقولك ايه ان الاعراض بتريسولف وزود انتيبيوتيك. هنا احنا قلنا الاكيوت برونكايتس دي بتبقى التهابات في الرئة. فبص اهو، شوف مثلا هنا النورمال اللي هو الرئة اهو مظبوطة وواسعة والدنيا فل. لما حصل برونكايتس اللي هو التهابات، حصل انفلاميشن اهو، اتضايقت وحصل ميوكس، فالحوار ده كله سبب ديسبينيا وويزنج. كده خلصنا اللايكلي، هنخش على الانلايكلي. اول حاجة هندرسها اللي هي الكروب، اللي هي لارينجو تراكيا برونكايتس. يعني ايه تراكية؟ يعني هيحصل وايتس اللي هو التهاب، هيحصل التهاب في التراكية اهو. شايف كده التراكية الهيلسي سليمة وكل حاجة، انما في حالة الكروب حصل انفلاميشن وسوالن والدنيا ضاقت. فايه هيحصل طبعا ديسبينيا والحاجات دي كلها. فهندرس ايه اسباب الكروب. اول حاجه اللي هي فيرال انفكشن، واكتر فيروس بيصيبها اللي هي البارا انفلونزا دي 75%، وممكن يحصل بسبب الرينو فيروس او الريسبيراتوري ساينكشال فيروس. بيقول لك ان في الاطفال ان هي دي اكتر حاجه بتحصل في الاطفال اللي هم من عمر 3 شهور ل 6 سنين، واكتر ناس بتحصل فيهم اللي هما من عمر سنة لسنتين، وبتحصل في الاطفال اكتر من الولاد. بتحصل في الصبيان اكتر من البنات، تمام. يبقى هي هنا بتحصل من 6 شهور قصدي 3 شهور ل6 سنين، وبتحصل بالذات ما بين سنة لسنتين، وبتحصل في الصبيان اكتر من ولاد، وبتحصل في الخريف والشتاء. طب ايه هي الاعراض؟ بيقولك ان الكحه بتبقى سيفير، بتبقى شديده، وفايلنت برضو بتبقى شديده. واهم حاجه اللي هي بيحصل باركينج، او اللي هي السيل لايك. يعني ايه؟ الكحه بتاعته كده او النباح بتاعه بيبقى شبه الكلب. قشطه. وبيقولك ان الكف دي بتيجي على ابوسايد، يعني ايه؟ فترات. وبيقولك ان هنا ان التراكية احنا قلنا مقفولة، فبيحصل بريسلس، يعني ممكن ما يحصلش تنفس اصلا، او يحصل وهو بيتنفس struggle to breathe، يعني صعوبة وهو بيتنفس. ويقولك ان الاعراض دي معظمها في الاطفال بتتعالج بيسولف في خلال 48 ساعة. بيقولك بقى لو الاعراض كترت عن 48 ساعة بريزيست بوينت 48 اور، او حصل استريدور ده يعني صعوبة جدا في التنفس او صوت قوي، يعني الدنيا يعني بقت شديدة، هنلجأ هنا ندي اورال او انتراماسكولار ديكساميثازون، او نوبلايزد بيوتازونايد تقريبا البالم كورت. وطبعا الديكسا ده احنا عارفينها، تمام. لو الدنيا ساءت خالص بعد 48 ساعة وحصل استريدر، هندي ايه؟ ديكسا ونوبلايزد بيوتازونايد، دي في حالة اللي هو الايه الكروب. تاني حاجة هندرسها اللي هي الكورونيك برونكايتس. فاكرين الاكيو برونكايتس دي بقى ايه؟
مثلا كان حصل acute bronchitis كذا مرة، او ما اتعالجتش او اتساقت، تمام، فقلبت لكرونيك. فعشان كده من اسباب الكرونيك برونكايتس اول حاجه الناس اللي عندها كوبد، اللي هي ايه، كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز. ده بيجي منين؟ بيجي من الاشخاص المدخنين، تمام، معظمها اصلا الاشخاص المدخنين. حصل ان ايه اللي حصل destruction of lung tissue، التيشو بتاع اللنج اتدمرت، فحصل بقى الكرونيك برونكايتس. فهنا بيقول لك ايه، ان ايه هو تعريف الكرونيك برونكايتس او امتى نشخصها. بيقول لك لما يحصل كافينج اب سبيوتم، يعني حصل كحة بلغم قعدت ايام، او قعدت ايام، اللي هو ايه بقى، بص بقى معايا، حصل 3 شهور، 3 مانثs، اخر 8 سنين، اخر سنتين، تمام، اللي هو 3 or more months، 3 شهور في اخر سنتين، قشطة. وبيقول لك ان الحوار ده بيحصل ممكن بسبب ايه، ان حد كان عنده history recurrent acute bronchitis، كل شويه يحصل له acute bronchitis، فالتيشو لانج اتدمرت، فحصل chronic bronchitis. حاجات مالهاش لازمه بس قشطه. اهم حاجه بس تعرف ان هي بتحصل بالذات، خصوصا especially tobacco smoke، الناس اللي بتدخن واللي عندها history of smoking. انما مثلا الناس النون سموكر ده ممكن يكون مثلا سببها عنده مثلا upper airway cough syndrome، او عنده ازمة، او عنده جيرد اللي هو ارتجاع المريء. طبعا الحمض بيطلع في الرئة، فممكن الحمض يتلف التشو. بيقول لك بقى لو البيشنت سموكر بيجيله الكحة بتسوء اكتر الصبح. وهنا بقى بيقول لك ايه بقى، نصيحة بقى ايه، لما تلاقي حد كده تقعد تنصحه بقى ان هو ستوب سموكينج والتدخين مضر والحوارات الفكسانة دي، عشان ايه تقلل الحوارات دي وبدل ما المريض يتبهدل. تالت سبب وهو في اللايكلي اللي هو الأزمة دي ايه هي؟ بيقولك ان هي chronic inflammatory condition of the airway. بص معايا، شوف هنا دي النورمال، تمام، وهنا الازماتيك لانج. بص المصل هنا ريلاكسد مظبوطة، انما بص هنا تحسها مشدودة كده، مصل تايتنس، تحس كده فاهم متقسمة، اللي هي مشدودة. هنا حصل سوالنج، شايف، وهنا حصل ميوكاس كتير، انما هنا سليم. فبيقول لك ان ان الاعراض بتاع الازمة بيحصل نمبر ريدكتيف كاف، شيست تايتنس، تمام، تحس الشيست كده وجع، وويزنج، صوت كده مش قادر ياخد نفسه، وديفيكالتي اوف بريزنج. كلها اعراض عاديه، تمام. بس بيقولك ان الاعراض بتاعه الازمه دي بتسوء امتى؟ في حاله لو شخص خد انيسيد او بيتا بلوكر. فخد بالك مثلا لو حد عنده ازمه ما تدلوش بورفين، فولتارين والحوارات دي كلها، لان الحوار ده بيسوء، او البيتا بلوكر. رابع سبب هو النمونيا، اللي هي اسمها community acquired. النمونيا دي بكتيريال انفكشن. ايه سببها؟ ممكن ستريبتوكوكس نمونيا، او كلاميديا، او مايكوبلازما. ايه هي الاعراض؟ بيقولك ان اول 24 ساعة ل 28 ساعة بيقولك ان هي بتبقى non productive وبينفول، بعدها بتقلب ببلغم productive مع سبيوتم، والسبيوتم ده بيبقى على فكرة النمونيا دي شديدة، فممكن بتتلف التشو، فبتبقى الكحة، بتبقى البلغم بيبقى أحمر بسبب الدم، وبيحصل هاي فيفر وملايز، تعب وصداع، وبيحصل جدا في التنفس، بريسلسنس. وأوسخ حاجة بقى لما تحصل في حوار النمونيا دي، لما يحصل بوليراتيك بين، اللي هو الغشاء البليوري ده، ولا مش عارف ايه الصراحة اسمه كده. المهم ايه اللي بيحصل انفلاميشن فيه، تمام، يعني في الرئة بيحصل انفلاميشن فيه، فده بيسوء الانسبيريشن، بيسوء التنفس. وهنا لازم عاجلا urgent refer to the doctor، عشان ايه، يدي كورس انتبيوتيك محترم للنمونيا دي. خامس سبب في اللايكلي كوزز اللي هي medicine induced cough or wheezing. زي ايه؟ وانت بتاخد الهيستوري بتاع حد يقولك انا عندي كحة، تقول له يا عم لو هو كبير مثلا، انت عندك ضغط؟ اه عندي ضغط. طب ماشي على ايه؟ هيقولك ماشي على الاي سي اي انهبيتور، اللي هي عيلة البريل، كابتوبريل والكلام ده كله، ورامي بريل والعيلة الكريمة دي.
بيقولك ان الحوار ده كله ليها ميكانيزم، مش عايزين نخش في التفاصيل لان معرفوش برضه، مهم يعني. الحوار ده كله ايه؟ العادة دي بتسبب قف، وخصوصا بتبقى ضراوي. فبيقولك ان الشخص لما بيجي ياخد ال ACE inhibitor ممكن يحصل له قف من اول لما ياخد الدواء في خلال ساعات او لحد سنة. فالحوار ده ال ACE inhibitor not dose related او time، يعني مثلا ملهاش وقت معين او دوز معينة، لا ده في ناس ممكن تظهر معاها من اول جرعة وناس ممكن تظهر معاها بعد سنة عادي. فبيقولك في الحالات دي الدكتور بيحول الحالة من ACE inhibitor لأربس اللي هو عالية الزرتين، اللي هو حاجات الضغط يعني. بيقول لك بقى ايه، ان اول بقى لما يبطل الاي سي انهبيتور الاعراض بتاعه الكحه بتقل من خلال 3 ل 4 اسابيع. هو ده ايه، خد بالك الاي سي اي انهبيتور بتعمل دراي كف، ولازم الشخص يبطلها ويعمل له شيفت لحاجه لعيله الاربس مثلا، والكحه بتخف ايه من خلال 3 4 اسابيع. كده خلصنا اللايكلي، هناخد بقى الفيري unlikely causes، وهو أول حاجة هندرسها هنا الهارت فيلير. الهارت فيلير ده طبعا القلب يعني تعبان خالص، فهيحصل shortness of breath وأورثوبينيا وديسبينيا at night. أورثوبينيا اللي هو مش بيقدر يتنفس وهو نايم، والديسبينيا اللي هو برضه ما بيقدرش يتنفس وهو واقف عادي يعني أو في أي وقت وخصوصا بالليل. بيقول لك ان اهم حاجه بقى الاعراض هنا ان الكحه بتبقى برودكتيف فروسي، يعني فيها رغاوي، وبتبقى لونها بينك، عكس كان في واحده فوق كان لونها ريد مش فاكرها، بس المهم دي لونها بينك وبتبقى مرغيه فرسي وبتبقى برودكتيف اللي هي البلغم الهارت فيلير. تاني حاجه هناخدها هنا اللي هي البرونكي اكتيزيس، حاجه زي كده. ايه اللي بيحصل بص كده معايا، دي نورمال الدنيا كويسة، إنما في الحالة دي التهاب ده اللي هو الرئة حصل فازو دايلاتيشن. ما هو احنا فاكرين لما احنا قلنا الأزمة أو الأكيوت برونكايتس الدنيا بتضيق ويحصل انفلاميشن، هنا الدنيا لما بتوسع هو الدنيا كده، لو الحاجة قلت هيحصل مشكلة، لو كترت هيحصل مشكلة. فحصل irreversible dilatation للبرونكاي، فهيحصل بقى ايه بقى حوارات بقى. هيحصل اول حاجه كرونيك كف، وهتقعد مده طويله، وهتبقى وكميه كبيره من الصديد، هيحصل صديد، وهيبقى كمان الصديد ده اللي هو السبيوتم اللي هو الميوكس يعني، هيبقى فول سميلينج، يعني هتبقى ريحته وحشه. يبقى انت خد بالك البرونكوكتيزيس بتبقى سببها irreversible dilatation of the bronchi، بيحصل كرونيك كف وبتقعد فترة طويلة، والميوكس بيبقى ريحته معفنة. قشطة كده. تالت حاجة هندرسها اللي هي التيوبركلوزيس اللي هو التي بي. طبعا التي بي دي بتبقى بكتيريال انفكشن، بتسببها البكتيريا اللي هي مايكوبكتيريم تيوبركلوزيس. مهم يعني بتنتقل عن طريق ايه؟ ان الانهاليشن. بيقولك ان الاعراض بتاعة الكحة بتبقى سلو اونست، يعني بتقعد، يعني مثلا الشخص اتصاب مثلا بالتي بي، عقبال ما يحصل كحة بتقعد فترة طويلة يعني سلو اونست، وكمان الأعراض بتبقى بسيطة. وبس ساعتها هنا بقى القفل بتبقى ايه كرونيك النيتشر، وأول لما يبدأ مرحلة إنتاج السبيوتم آه بيحصل تبقى ممكن تبقى تتحول لسيفير عادي. وكمان مشكلة التيوبركلوسيس دي إن البلغم بيبقى ايه، بيحصل فيه دم زي اللي احنا كنا لسه قايلينها فوق برونكوكتيزيس، ولا لأ استنوا، اللي هي الهارت فيلير كانت بينك سبيوتم. تمام، هنا هيحصل ايه هيموستاسيس، يعني هيحصل دم في السبيوتم. رابع حاجة أسباب القف اللي هي الكارسينوما. تمام، حصل كانسر في اللنج ربنا يعافينا يعني. وده أكتر سبب اللي هو السجاير. بطلوا يا جدعان سجاير، بطلوا شيشة، بطلوا الحوارات دي كلها. فبيقولك ايه ان القف دي ممكن تقعد شهور كتير، تمام، بسبب الكانسر ده. والأعراض هنا بيحصل سبيوتم، تمام، بس بتبقى كمية قليلة، وطبعا بيحصل فيها بلاد. يبقى حتى كده ركز أني الحاجات اللي فيها بلاد وإيه الحاجات اللي ريحتها وحشة،
وكده، وبيحصل ديسبينيا طبعا اكيد، هيحصل ويت لوس للكانسر، وهيحصل كمان ايه تعب. كلها ايه حاجات كده ايه بديهية في الكانسر. تمام. اهم حاجة تعرف ان الكارسينوما دي ان بيحصل بسبب السيجرت والكلام ده كله. خامس حاجة وهو اللونج ابسس اللي هو الخراج. الخراج ده يعني ايه؟ بص اللي هو عدوى بكتيرية. ف... فهنا ايه فهنا بيقولك ان بتبقى سببها الانفكشن. وطبعا اي عدوى بكتيرية بيحصل ايه تعب وفيفر. تمام كده. والاعراض بتاعتها اهم حاجة هنا احنا قلنا بص، قصدي لونج ابسس يعني خراج، يعني هيحصل بروليان للكف او اللي هي السبيوتم، يعني بيبقى مليان صديد، وكمان ريحته وحشة. في واحدة برضه فوق كنا قلناها ريحتها وحشة، اللي هي اللهم صل على النبي، اه يا جدعان انا بنسى كده ليه، اللي هي برونكوكتيزيس، تبقى برضه ريحتها وحشة. تمام. تعرف ان اللونج ابسس دي بتحصل اكتر في الناس الكبيرة. تمام كده. سادس حاجة ممكن تحصل اللي هي كولابسة لنج، اللي هي اسمها سبونتينيوس نمونيو ثوركس. يعني ايه؟ بص يا برنس، بص يا باشا، دي اللنج الكبيرة، اللنج النورمال. تمام. حصل هيدخل هوا هنا. تمام. الهوا، اعتبر دي الأصلية، الهوا هيقعد يخش هنا يضغط على الرئة، هتنكمش، هتبقى زي كده. فمتخيل شخص يبقى برئة كبيرة والرئة التانية صغرت، فيحصل مشاكل. فده برضو من أسبابها سيجرت سموكينج. بطلوا يا جدعان سجاير، بطلوا. تمام. فهنا بيحصل ايه؟ بتبقى اسمها كولابسة لانج، ان هي الرئة بتبقى صغيرة. فهنا بيقولك إيه اللي بيحصل بسبب ان سمول اير دخل، او فلويد دخل السك اللي هو او اللانج، يعني دخل هنا يعني، وقبض يعني، حصل الحوار ده كله وانكمش. فبيقولك ان الحالة دي تبقى لايف ثريتنينج، لازم تدخل على طول. وبتبقى سببها، وبتحصل هنا نون بروتكتيف كف، تبقى كحة ناشفة. وبيحصل، ممكن يحصل ديستريس للريسبيراتوري، يعني فشل في التنفس وكده. فلان احنا قلنا دي لايف ثريتنينج. واللي بيقول لك هنا الاعراض بتحصل فجأة، وخصوصا في وقت النوم او الريست. يبقى هنا الموضوع ايه سهل، بس اهم حاجة تعرف ان هنا ايه نون برودكتيف كاف. وممكن الدنيا في الرئة اللي هي الصغيرة دي بيحصل شارب يونيلاترال شيست بين، بيبقى في وجع في الناحية اللي فيها المشكلة. تمام كده. فانتوا هنا ايه قسموا بقى الدنيا بقى، دي ناشفة، كحة في الحالة دي، كحة ناشفة، دي كحة بلغم، دي لايكلي كوزز، دي unlikely كوزز. كلها حوارات ايه فكسانة كده بس قشطة. سابع حاجة جاستروسوفيجيال ريفلكس ديزيز اللي هو الجرد. الجلد طبعا احنا عارفين ان الاكل بينزل المعده، فالاتش سي ال بيطلع، وبعدين ايه بيحصل هنا ايه السفنكتر بيقفل. في حاله الناس اللي عندها جلد السفنكتر ده ما بيقفلش، فالحمض بيطلع، والحوار ده كله بيحصل تهيج للرئه وكده. فبيحصل ايه كحه. عشان برضو كده خد بالك لما حد يجيلك كحه، احنا قلنا نساله مثلا هل بياخد ادويه، طب هل هو عنده حموضه او ارتجاع او زور مش عارف، حاسس بحموضه والكلام ده كله. هيقول لك ده ممكن هنا ساعتها ممكن نعالجه اصلا ببي بي اي او انتي اسيد والكلام ده كله. فالمهم يعني دي ايه ممكن تبقى اسباب الايه الانلايكلي. ويقولك هنا بيستجيب للعلاج لإيه بقى للبروتون بامب انهبيتور، اللي هو الأوميبرازول، بانتوبرازول، الحوارات دي كلها. تامن حاجة ممكن بسبب اللي هي النوكارديزيس. النوكارديزيس دي بتبقى بكتيريا اللي هي اسمها نوكارديا استرويدس، بيحصل بسبب الترانسميشن بتاعها انهاليشن، زي عاملة كده زي النمونيا. وبتحصل أكتر في الناس الكبار وخصوصا الرجالة. تمام. فاكرين الكروب كان بتحصل في الصبيان. تمام. الستات يعني قشطة يعني. السبوتام هنا بيبقى ايه بيريولانت. طب بص اي حاجة فيها انفكشن بكتيريا بيريولانت يعني ايه حصل صديد بس. تمام. وممكن كمان يحصل بلاد تنجد، يعني اللي هو هيبقى الدم السبيوتم هيحصل له ايه هيبقى فيه دم. بيقولك ان هي بتبقى بروميننت، يعني بتبقى
برز اكتر بالليل، وبيحصل كمان سويت في الحالة دي، بيحصل عرق بالليل في حالة النوكارديزم. آه بعد كده بقى هناخد بقى ايه العلاج الكحة. هنا بنتكلم على الكحة اللي هي الضراوي. هو هنا ما تعمقش في الموضوع، مش عارف ليه، بس هنا ايه العلاج، هندي هنا انتي تصف. وهنا بيلعب دور ايه في التريتمنت بتاع الاكيوت نون برودكتيف كاف اللي هي الضراي كاف. وطبعا اول حاجه بنبدا بالنون فارماكولوجيكال تريتمنت، ان احنا نقول له يشرب سوائل كتير لحد ما الاعراض تظبط. وتاني حاجه نخش بالادويه. اول فيرست لاين سبب اللي هو الفولكودايين اللي هو بيبقى في السيرينيول او الفيس كولد، ده بيبقى قراص كده. او التكستروموسورفان اللي هو ده قوي جدا، ده اصلا في اللي هو التوسيكان، في التوسيفان، الحوارات ده كلها. دول فيرست لاين. تاني لاين اللي هو الكودايين. طبعا الكودايين ده اصلا تبع المورفين وكده، فاحنا اصلا مش موجود اصلا، اللي موجود منه الفوسكودايين. ليه؟ لان طبعا الكودايين ده بيحصل ابيوز منه وحوارات كده. واصلا لو كتر هيوقف الرئه اصلا. بيقول لك ايه بقى، ممكن ندي كمان حاجه انتي هيستامين، زي مثلا وليكن الالتراسول، بتلاقي مثلا ماده اسمها اوكسيميمازين، تمام، او اللي هي الدايفينهيدرامين اللي موجوده في التوسيفان مع التكسيميثورفان، تمام. الحاجات دي وبالذات الدايفينهيدرامين، الحاجات دي بتلاقيها في الكاف برودكت، مع انها انتي هيستامين اللي هو حاجات حساسيه، لانها برضو بتهدي الحوار ده كله، بتعمل. وخصوصا الناس اللي عندها كحه بالليل مش عارفه تنام، نايت تايم بيخليهم يناموا، لان احنا عارفين ان الانتي هيستامين بتعدي البلاد برين بارير لانها فيرست جنريشن، وبيخلي المريض ايه ينام. فخد بالك لو انت هتدي مثلا حاجه زي كده لواحد بيسوق او لعمل شرب او كده، ممكن ينام في الطريق ويحصل حادثه. كده ايه خلصنا الكف الحمد لله. هنبدأ بقى تاني موضوع، وهو الكومن كولد. نتكلم عن الكومن كولد اللي هو ايه البرد. بيقولك ان معلومة كده، ان تلتين الناس اللي بيتصابوا بالكومن كولد بيتعافوا في خلال اسبوع. واكتر ناس بتتصاب بالبرد اللي هم الاطفال عن الكبار. واكتر سبب الكومن كولد اللي هو ايه فيرال انفكشن زي الكف كده. بس ايه هو الفيروس اللي بيسببه؟ اللي هو رينو فيروس، تمام. بيبقى من 30 ل 50% في الحالات. ممكن بقى بسبب كورونا فيروس، فيروس بارا انفلونزا فيروس. فكانت بارا انفلونزا دي كانت بتسبب 75% من الفيرال كف، تمام. خد بالك من الحتة دي. والادينو فيروس وكده. بعدين بيقول لك هو ممكن يتنقل عن طريق ايه؟ عن طريق مثلا دايركت كونتاكت زي كده. حصل ايربورن، واحد مثلا عطس. واحد مثلا عطس، او مثلا في ايده مثلا ماسك أكرة الباب او كده، فالرذاذ او كده بيبقى بيقعد على السيرفيس بتاع على اللي هو مثلا الدور او التليفون او اي حاجة عموما، بتقعد كذا ساعة عادي. قشطة. عشان كده لازم تعمل جود هايجين، يعني لازم تعمل نظافة كويسة لو حد مثلا عنده برد أو كده. فهنا بقى هنتكلم عن الميكانيزم بتاع البرد. أول حاجة بيقولك إن إن الفيروس هيخش الميكوزا، تمام. فهيغزو إيه اللي هو النيزل والبرونكيال إبيثيليا، تمام. يعني مثلا حد مثلا استنشق أو عطس أو كده أو لمس، هيخش مثلا من الأنف مثلا. فهيخش ايه بقى الانف النزل من جوه والبرونكال، فهيحصل ايه؟ هيحصل دامج للسيل دي، فهيحصل انفلاميشن. فلما يحصل انفلاميشن، المناعة هتخرج انفلاماتوري ميدياتور اللي هو السيتوكين والحوارات الكلام ده كله. آه ف فاللي هيحصل ايه؟ ان الحاجات دي هتلتهب وتعبي بقى سوائل، وتعبي وتعمل وتحصل أديمة، ويحصل كونجيشن اللي هو احتقان، ويحصل عطس سنيزنج، ويحصل وجع في الزور والكلام ده كله. وممكن كمان الميوكس أو الحاجات دي كلها تنزل للزور، ويبقى فيها مثلا بكتيريا، فيحصل سكندري بكتيريا انفكشن، أو يحصل زور سوريت اللي هو احتقان في الزور. فهو يعني ده ملخص الحوار، إن الدنيا بتخش الميوكوزا. اللي بيحصل يغزو اللي هو النيزل والبرونكيال ابيثيليا اللي هو
الشعيرات والحاجات دي يعني كلها، هيحصل انفلاميشن، فهيحصل انفلاماتوري ميديتور اللي هو المناعة تخرج حاجات، الحاجات دي كلها بقى ايه، هتطلع بقى ايه، هتعمل أوديما، وهتعمل كونجيشن، هتعمل سنيزنج. الكلام ده ايه كله احنا عارفينه. بيقولك ايه بقى شوية حاجات كده برضه عن الكومن كولد، ان الانكيوبيشن بيريود بتاعتها من يوم ل3 ايام. ممكن برضه عادي تقعد من 10 ل12 ساعة عادي، بس المعظم ايه من يوم ل3. بيقولك ان ممكن لو حد عنده يبقى برد عادي في الاول، ممكن يتطور لمثلا زور ثروت او سنيزنج. ممكن يتطور يحصل كونجيشن شديد اللي هو الأعراض يعني، ممكن يحصل كف، ممكن يحصل صداع، ممكن يحصل فيفر، ممكن يحصل تعب ملايز ما يكونش كده قادر، يقولك جسمه مكسر. بيقولك إن معظم ال ال الناس يعني بيحصل لها استشفاء في خلال أسبوع. بس بيقولك في ناس ربع الناس يعني ممكن يقعدوا 14 يوم، يعني ممكن واحد البرد يطول معاه، وهنا بقى ممكن يحصل له secondary bacterial infection، فممكن هنا نتدخل معاه بأنتي بايوتيك. فهنقول برضو هنقسم الأسباب زي الكف اللي هو most likely و likely. most likely الفيروس اللي هو احنا لسه قايلينها. هنخش بقى في الحاجات اللي هي likely اللي هو الرينايتس أول حاجة، اللي هو زي التهاب الجيوب الأنفية يعني. تمام. أول حاجة اللي هو الرينايتس اللي هو acute rhinosinusitis. أول حاجة عندنا الجيوب الأنفية بتتكون من، زي ما انت شايف كده شوية جيوب أنفية، فرونتال ساينس تمام، أو الإسمويد ساينس اللي هو اللي عند العين دي، أو السفينويد ساينس هنا اللي هي البرتقاني دي، أو الماكسيلري اللي هي الكبيرة. فهنا دي الجيوب اللي في الجسم. فطبعا لو حصل فيها انفلاميشن، حصل فيها أي حاجة، هيحصل صداع، هيحصل مش عارف احتقان، الكلام ده كله. فهنا هو بيقولك إن الرينايتس ده حصل انفلاميشن في one أو more paranasal sinus اللي هو في أحد الجيوب الأنفية. واحنا قلنا الجيوب اهي بتتكون من الحاجات اللي احنا لسه قايلينها. بيقولك ايه بقى لما بيحصل برد أو كده، أو إيه اللي بيحصل إن الساينس دي المفروض بتبقى فاضية، هيحصل إن هي هتتملي بهواء، هتتملي بإنفكشن تمام، أو بنزل سكريشن، حاجات مثلا فيها بكتيريا أو كده، فهيحصل بقى احتقان، وممكن يحصل إيه كومن كولد. واحنا قلنا إن لو حصل فيها السكريشن دي مليانة بكتيريا، سببها بكتيريا، تبقى أكتر حاجة بتسببها الستريبتوكوكس أو الهيموفيلس بكتيريا. تمام كده. آه بعدين بقى نتكلم عن الأعراض بقى لو حصل انفلاميشن في اللي هو الساينس دي في الجيوب الأنفية. هيحصل مثلا أول حاجة هيفقد حاسة الشم، أو تقل ريدكشن أو اللوس. تمام. هيحصل سنيزنج عطس، وهيحصل احتقان، هيحصل بين، هيحصل صداع. الناس اللي عندها جيوب أنفية بيعمل لها صداع وبين. بيقولك إن البين ده ممكن يبقى مايلد أو لوكالايزد، ممكن يبقى في يونيلاترال، يعني مثلا عندك مثلا لو حصل مثلا في الجيب اللي هي الماكسيلر هيبقى يحصل في الحتة دي، لو حصل في الفرونتال هيحصل هنا، وهكذا. فهو على حسب ايه المكان. بيقولك ان البين ده بيكتر اكتر لو حصل مثلا موفينج للاي، يعني مثلا واحد عمال يحرك عينه كده، فطبعا احنا عارفين ان الجيوب حوالين العين اهي، حوالين العين، فده بيحصل وجع كأنك ضغطت عليها فزودت الانفلاميشن. او مثلا عملت كحة او عطست، ده برضو بيضغط عليهم، فبيزود البين. بيقول لك بقى لو البين تمام، لو اللي هو حصل انفلاميشن في الاسمويد ساينس تمام، اللي هو بص الاسمويد ده اللي هو اللي لونها ازرق دي حوالين العين اهي بالظبط، ده بيحصل فرونتال بين اهو بص. اسمها ريترو اوربيتال بين، اللي هو بيحصل البين ده الوجع او الصداع، بيبقى تحسه بيقولك ايه، انا حاسس ورا عيني صداع شديد، ده بيبقى حصل بسبب الجيوب اللي هي الازمويد دي. هنا بقى بيقولك العلاج بتاعها. بيقولك ان احنا ما بنديش اول حاجه انتي بايوتيك تمام، نوت روتينلي ريكومندد. بس لو اتاكدنا ان هي انتي بايوتيك اللي هي بكتيريا انفكشن يعني، هندي الفيرست لاين اللي هي موكسيسيلين. طب افرض واحد عنده حساسية من بنسلين، هنديله ايه، دوكسي سايكلين. خد بالك من الحتة دي. تمام كده. تاني سبب من الاكيوت اوتايتس
من ال likely common cold اللي هو الأكيوتوتايتس ميديا اللي هو التهاب الأذن الوسطى. اللي هو ايه بقى ده بيحصل اكتر في الاطفال. إيه اللي بيحصل؟ بص معايا، دي هنا النورمال اير، تمام، وهنا الحاله الانفلاميشن اوتايتس ميديا. إيه اللي بيحصل؟ عندك مثلا الحته دي لونها ايه؟ رصاصي، حصل انفلاميشن فبقت لونها احمر مثلا، وهنا حصل الاصفر ده صديد، تمام، بيبقى بكتيريا انفكشن. الصديد ده ايه؟ هيعمل انفلاميشن ويضغط على طبلة الأذن دي، فممكن أصلا لما الصديد ده ينفجر طبلة الأذن تنخرم كمان، تمام. عشان كده خد بالك هنا اكتر عرض بيحصل اير بين، وجع في الودان جامد، تمام، لان حصل انفلاميشن في التمبانيك ممبرين اللي هو الاذن يعني. آه و- آه ف فعشان كده آه هنا بنحاول بنعمل ريفير عشان الدكتور يكتب على انتي بايوتيك. ف... فهنا انت اخرك لما تيجي توصف كاوتي سي عندك باراستامول وايبوبروفين، تمام، بنادول وبورفين. الدكتور بقى اللي هو الجي بي ده هو بقى بيوصف ايه بقى؟ بيعمل اكزامينيشن وبيعمل بيوصف انتيبيوتيك. فهو مثلا خد بالك ان مثلا هيجي يبص القناة السمعية، تمام، اللي هي التمبانيك ممبرين والحاجات دي كلها، هيلاقي مثلا هتتغير مثلا لريد او يلو، لان احنا قلنا فاهم هنا بتحمر وتصفر، والدنيا دي كلها، لان احنا قلنا لو اتخرمت او خصوصا الواد بيقعد يدعك في ودانه، فاهم، فممكن الدنيا تبوظ اكتر. فاحنا هنا ايه بنحول. اخر حاجة بقى في ال unlikely causes اللي هو الانفلونزا. اول حاجة الانفلونزا دي بتحصل في شهر اللي هو ديسمبر ومارش، ما بين اللي هو شهر 12 و3 تقريبا. وكمان بتبقى اللي هي في الشتاء يعني، عكس الكومن كولد بيحصل بالذات في الشتاء او في اي وقت. يبقى احنا قلنا فرق بينهم، الانفلونزا بتحصل ما بين شهر ديسمبر ومارش، عكس الكومن كولد بيحصل اللي هو ايه في اي وقت وخصوصا الشتاء. بيقول لك ان الانفلونزا بتظهر الاعراض مره واحده، بيحصل شيلز رعشه، بيحصل انسوميا ارق، بيحصل نون برودكتيف كاف، عكس الكومن كولد بيحصل اكتر اللي هي البرودكتيف اللي هي الكحه البالغه. والانفلونزا هنا بيفقد الشهيه والشخص بيبقى متعب جدا ومنهك debilitating. والكلمه دي بقى هيترتب عليها ان هنا الشخص اللي عنده انفلونزا هيبعت حد ياخد العلاج، تمام، مش هو اللي هيروح. عكس الكومن كل واحد يقولك ده انا بس جسمي مكسر، بعطس مش عارف ايه، فتديله كده شوية ترايمت فلو على لاري برو كده وتروق الدنيا. فالمهم هنا بقى ايه؟ هنا هيبقى راقد على السرير اصلا وهيبعت ايه؟ بيقولك اهو send a third party، هيبعت واحد تاني للفارماسي عكس ما هو يكون موجود present in person. هنا بقى هنقول بقى علاج الانفلونزا. اول حاجه هندي انتي هيستامين زي مثلا وليكن مثلا الكونجستال والكومتريكس بيبقى فيهم دايفينهيدرامين او كلورفينهيدرامين، او مثلا ترايمت فلو اللي هو لوراتيدين. اي حاجه انتي هيستامين سواء فيرست او سكند جينيريشن، وطبعا السكند افضل عشان زي التلفاست الزيرتك الكلام ده كله، الكلاريتين عشان ما ينيمش مثلا، ده لو حد بيسوق او كده. بنعالج برضو الأعراض لو حصل مثلا احتقان أو كده، هنديله فينايل فرين أو سودو إفيدرين، اللي هو الحاجات اللي هو الأتروفين. الحاجات مثلا أي حاجة فيها برد راس بتبقى فيها سودو إفيدرين مثلا أو الفينايل إفرين. الحاجات دي مضادة للاحتقان، أو اللي هي البخاخات اللي هي الأتروفين، أوكسيميت، اللايس، الحاجات دي كلها. وخد بالك الزيلوميتازولين دي بتبقى لونج أكتنج. وبس كده. حتى برضه ال- اللي هو الرينايتس اللي هو الجيوب الأنفية، احنا برضه ممكن نديها برضه نفس الحاجات اللي هو الفينايل إفرين والكلام ده كله والسودو إفيدرين. ممكن بقى ندي حاجة كده زيادة، الفيتامين سي. فيتامين سي احنا قلنا الإنفلونزا والحاجات دي بتبقى ممكن المناعة ضعيفة، فهنا بنديله فيتامين سي كبروفلاكسس. هو ما بيعالجش بس بيزود المناعة والكلام ده كله، وكمان بيقلل فترة حدوث الكومن كولد، تمام، أو فترة البرد. يعني مثلا الإنسان مثلا بيبقى 10 أيام مثلا، لا ممكن يقل ل5 أيام. فهنا الدنيا كويسة، وخصوصا فيتامين سي هيبقى فعال أكتر في الناس اللي هما بيعملوا
فيزيكال اكسرسايز، بيلعبوا رياضة، بيتمشوا، الكلام ده كله. وبكده الحمد لله بفضل الله خلصنا المحاضرة الطويلة دي، وإن شاء الله تكونوا استفدتوا. ولو حد عنده أي تعليق كده على الشرح يقولي، وسلام.